بيكم حبايبي فيديو جديد. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا فيديو جديد هنعمل مع بعض الجبنه القريش في البيت بطريقه سهله جدا وبسيطه. اتمنى تكملي معايا الفيديو للنهايه عشان تعرفي عملناها مع بعض ازاي. يلا بينا على طول على الطريق. عندي اول حاجة دول 2 كيلو من اللبن. انا كنت جايبة كمية قبل كده، كنت عاملاها برضو جبنة، ودول كانوا اخر 2 كيلو معايا، فحبيت ان انا اعملهم معاكي عشان خاطر تعرفي الطريقة بنعملها ازاي. هي سهلة جدا ما فيهاش اي حاجة. انا جبت اللبن، مجرد ان انا ما عملتش فيه اي حاجة خالص، لا غليت اللبن ولا حطيت له خل ولا منفعة ولا اي حاجة. كل الحكاية ان انا جبت اللبن حطيته في الطاجن زي ما انت شايفة، وغطيته بيه البلاستيك كده، وحطيته على الرخامة حوالي 3 ايام او 4 ايام حسب الجو. يعني الجو بدأ يسقع شوية دلوقتي، فبالتالي هو قعد حوالي 3 ايام او 4 ايام وبدأت طبقة الجبنة دي تتكون. لكن لو انت في الصيف بتتكون معاكي طبقة الجبنة على طول من تاني يوم او تالت يوم بالكتير، وبتلاقي الطبقة دي اتكونت. الطبقة دي بتبقى عبارة عن ايه؟ في طبقة من القشطة بتبقى فوق طبقة الجبنة. لو انت حابه انك انت تطلعي القشطه لوحدها والجبنه لوحدها مفيش مشكله خالص، ولكن انا حبيت اطلع الجبنه بالقشطه مع بعضها كده عشان تبقى الجبنه معايا دسمه وتكون بخيرها وحلوه. طيب، من الحاجات المهمه جدا علشان خاطر الجبنه تطلع معاكي حلوه ودسمه، انك تكوني جايبه اللبن من حد موثوق فيه. يعني اللبن اللي احنا بنجيبه من المعلبات ده ما بيبقاش دسم، فما بينفعش نعمل منه الجبنة، لكن احنا بنجيبه لبن دسم عشان خاطر يطلع لي كمية من الجبنة تكون كويسة ودسمة. خلاص، طلعت كل كمية الجبنة بالشكل دوت. طبعا المية اللي بتنزل ديت او اللي هي اتكونت تحت دي، دي بتبقى طبعا الشرش اللي نازل من الجبنة، فطبعا ده ما بنرموهوش. بعمل فيه ايه؟ بعبيه فيه اكياس، وببدا ان انا احطه في الفريزر، ولما اجي اعمل اي معجنات ممكن اطلعها واستخدمها. طيب، انا عملت ايه دلوقتي؟ جبت عندي مصفى وتحتها حله بالشكل دوت، وجبت شاشه نزلت بيه كميه الجبنه كلها في الشاشه دي، علشان خاطر الجبنه لسه فيها ميه، فيها سوائل، فانا عايزه كل السوائل اللي فيها دي تنزل منها. فانا نزلت بيه الجبنه كلها في الشاشه زي ما احنا شايفين، وبعدين هرشها بشويه ملح بس صغيرين خالص، عشان خاطر الملح يساعد على ان الجبنه تنزل كل الميه الموجوده فيها. بعد كده هبدا اقلب الملح كده مع الجبنه، وعايزه بقى اربط الشاشه دي ربطه حلوه كده، عشان خاطر انا هسيبها كمان ليله كمان عشان خاطر تصفي كل الميه اللي موجوده فيها. شايفين المية اللي بتنزل منها دي كلها؟ بقى دي هسيبها لتاني يوم عشان تصفي كل المية دي في المصفى الموجودة عندي. خلاص، شايفين كمية الجبنة بقت قد ايه؟ يعني الكمية اللي كانت كبيرة عندي دي بقت صغيرة خالص، ودي طبعا المية اللي نزلت منها، وطبعا احنا زي ما قلتلك ما بنرميهاش. تعالوا نفتح مع بعض الجبنة كده ونشوف شكلها عامل ازاي. خلاص، ادي شكل الجبنة. طيب، الخطوة اللي انا هعملها دلوقتي دي خطوة اختياري، يعني لو متوفرة اعمليها، مش متوفرة مفيش مشكلة، هقولك البديل عنها. هي الحصيرة دي بتتباع عادي جدا في عند مستلزمات الادوات بتاعه المطبخ، او في السوق بتبقى برضو بتتباع فيها. بتقولوا له عايزة بس حصيرة للجبنة. بتعملي ايه؟ بتبداي انك انت تحطي الجبنه في الحصيره بالشكل دوت وتفرديها. دي عشان خاطر بس تنزل لو فيها لسه ميه او سوائل او حاجه بتتعلق بالشكل ده، وتنزل الميه فيها في اي مصفى تحتها. او انك انت لو انت صفيتيها بالشكل ده خلاص هي بتعمل بقى الخطوط. طب انا لو ما عنديش الحصيره دي بعمل ايه؟ بجيب عندي اي صينيه واعملها برضو بشكل بيضاوي كده وبالشوكه، وبتعملي الخطوط بتاعتها. هنقطع مع بعض الجبنة بالشكل ده بقى. شايفين هي طلعت لي 3 قطع،
طبعا لان هي بالدسامة بتاعتها بقى والقشطة والكلام ده كله، فهي ما بتطلعش كمية جبنة كتير. ادي شكل الجبنة اهي بعد ما طلعناها. تعالوا اوريكم بقى كمية الجبنة اللي انا كنت عاملاها قبل كده كمان. يعني هي وصفة سهلة جدا وبسيطة، احنا عملنا مع بعض قبل كده الجبنة الكريمي في البيت وكانت سهلة جدا. دي كمان الجبنة القريش. طيب انا لو عاملة كمية بقى، طبعا انت ما بتعمليش 2 كيلو ب2 كيلو، بتعملي بقى كمية على بعضها، وعايزة احتفظ بالجبنة بسخن شوية مية وبسيب المية لحد ما تبرد، وبعدين بحط فيها الجبنة. دي قطعة من الجبنة انا طلعتها، عملت عليها شوية طماطم وفلفل وملح وفلفل وكمون و شوية زيت. وصفة سهلة جدا وبسيطة. اتمنى ان الفيديو يعجبكم، اتمنى انك تجربيها وتقولي رايك ايه، ولو ليك اي اسئلة او تعليق اكتبيها لي على قناة نانا تشانل، واشوفكم في فيديوهات تانية ان شاء الله على خير.